اللي قاعد يصير هذا يصير في جمعيات اخرى، معناها حتى كان يصير في جمعيات اخرى ما نسمعش بهم، مش في ال club. جينا اليوم لل parc، جيت ما فما لا صرف لا عدل، ما فما حتى شيء. في بالنا سليم الرياحي عنده مشكلة مع حكاية الفلوس، وكل مرة جينا لغة 4 شهور يجيوها الفلوس، 6 شهور يجيوها الفلوس، مرة في اكتوبر، مرة في مارس، فهمتني؟ normalement وقيت تو باش ولاد الجمعية معناها يتفقوا على ال club. مقابله تاع بن كنا نستنوا في رده فعل، جات بعد مقابله بن قردان، عطاو معناتها عطاو ما عندهم وحبوا يوريوا la volonté، la bonne volonté. نداء لسي سليم الرياحي، انت خذيت جمعية كبيرة وانت كيف كيف رجل اعمال معروف، اللي يعمل طاحون يعمل جلاجل. وقت شديت جمعية اسمها النادي الافريقي، اذا كان مش نسمعوا كل شهر احنا فيها مشكل نتاع موارد ماليه وجولات مش خالصه، عيب. اسم جمعية Club Africain ما يخفى على سليم الرياحي لا على 15 joueur اللي مشاو ولا 20 joueur اللي مشاو. يمشيو هما يطلعوا l'élite، يمشيو يكوروا وتقعد الجمعية ديما واقفة. contre جملة انا الشيء هذايا، ويلزمهم يحطوا في قلوبهم ويكوروا ويعطيوا ما عندهم، وان شاء الله الجمعية يفضلنا المشكلة هذيا وكاو. الملاعبيه لازم ياخذوا فلوسهم، لازم ياخذوا الحقوق نتاعهم. ال joueur انا ما نلومش عليه، joueur ما نلومش عليه، نلوم على الهيئة انا لهنا، هي الهيئة المدير يتحمل مسؤوليته. لاعب راهو يخدم على روحه وعنده عائلته تستنى فيه، بقدر ما يصبروا شوي على الجمعيه، بقدر ما من حقهم باش يطالبوا بمستحقاتهم حسب اتفاقيات المبرمه بها مع الجمعية. والبلاد اصلها فيها مشاكل، معناتها مش الاذاعات سيبت تونس كاملة وشدت في ال Club Africain. لازمهم يمشيوا ويكوروا، انا contre الحكاية نتاع مرواحهم هذايا، حتى كان رئيس جمعية ما خلصهمش وكان عندهم مشاكل فلوس، ماهيش حكاية تتحل. ثم des cadres في الجمعية يطلبوا يتقابلوا مع الجمعيه، يحكيوا معاه، يلقاو حل، اما نفس نلعبوا بسمعه جمعية وبتاريخ جمعية كبير. بالنسبة للجوارات الكل، message من الشعب الافريقي، يكلموا يخدموا على رواحهم. مازالت عندنا play-off championnat، مازال عندنا الكاف، مازال عندنا ال coupe، demi-finale، لازم يكملوا يركزوا على رواحهم كما فرحونا contre بن قردان ب6-0، يكملوا يخدموا على رواحهم والفلوس بقدرة ربي تحل. سبب فيه الكل السي سليم الرياحي، كان باش يحب يسيبها خليه يسيبها الجمعية، سيبها النادي الافريقي، عملت اسم صايي برا على روح، وراها رجال النادي الافريقي وعندها شكون النادي الافريقي وراها. ولا message للجوارات، بالله يخزروا المريول ويخزروا لنا احنا اللي نضحيو، جاه ربي يخزروا المريول ويخزروا لنا احنا.